الزلف الأولى الأحباب مرحبا يسون الله شناكي نوان أثنا الساقي بغاوند ان سوجي انتيريسون sujet du quotidien, sujet politique. Il y a l'Algérie, il y a la Kabylie. زرام سي با فاسيل يعني بنادم يتقدر يمانيس ويتقدر الغير يتقدر نتا مسلم يعني هذا يهضر كان كاكي بلا ما يزران شنو غادي يقال. Alors, la politique, pour beaucoup de gens, c'est un moyen d'accès au pouvoir, de régner, de gouverner. فضل les groupes, فضل الجماعات, فضل يعني partis sur un état. من كني ولا بلي c'est autre chose. Malgré cette partie-là de gouvernance, c'est l'un de la politique. Avant tout, c'est une sagesse. Un homme politique, un plan politique, une idéologie politique, il a qu'avant tout des lignes sages, de la sagesse. يعني يوث لا gouvernance يوث لا politique دياوين دي solutions et des problèmes de quotidien. Le groupe ni les ethnies, la nation ni dans le monde entier. C'est-à-dire une politique propre. Mais surtout en Algérie, même dans le monde entier, c'est que on laisse la politique واحد اما غا لي زون بوليتيك اما غا نكوني داغني مشطحه كي داغني ماما غا البوفوارنا سيتادير سي دو لانارشي الى يلحون الى يتسارن داير ثوالم لي كونكلوزيون سني دا يغصاوضنت الور امنيتني امنكوني كيفنا. Pour la plupart des gens, c'est d'accaparer le pouvoir. C'est المهم استحواذ غادي يسلط غادي يحكم avec tous les moyens. Tous les moyens sont bons. D'ailleurs, la politique n'a jamais été propre. Alors, l'essentiel, c'est d'enrichir. Il y a bien les cadavres des Algériens. Pour la plupart, qui là. Oui, c'est أفرنوس ندين ويسمياس لا ديمقراسي ويسمياس ستمازيغت ناس تقبايليت ويسمياس كين يبغون في اسم تلاوين باغ اكزومبل. ليسونسيال ويجي خدم انت كان مشى دني العفايس كان دايا واشتغلين الكيون سي جوست لي زانتيري نينسن بيرسونيل كوب كور. الساقي بغاو نهضر في الماك. Alors, le MAC, l'État algérien, selon la loi algérienne, c'est une organisation terroriste. Alors, le MAC il venait à partir de juin 2001. Après, tu demandes l'autodétermination de la Kabylie, il venait le 4/10/2013 Gat Hamdoun. Alors, à partir de là, il veut pour l'indépendance de l'Algérie. Vrai dîner belling les diagis dans le plan dans le programme dans la politique de l'indépendance de l'Algérie, c'est une idée fausse, qui n'est pas fondée, qui n'est pas basée. C'est une décision qui n'est pas sage du tout. وسا حتى ذا بروبليم بيرسونيل مي تهضر دو بوين دو فيو لاناليز امشي لا الشغل امشي لا التوالي ذا شو انواع اللي يتسنادين في الانديبوندونس نغي قلق ذيك راه لانديبوندونس
ذا البوبل يلان يتواستعمر يلان كولونياليزي. نكوني اون ان الجيري اوني با كولونياليزي ستادير القبايل وتواستعمرنا. اون رياليتي انسا لا موفيز غوفرنانس لا جيستيون دو بوفوار اون الجيري. هكاكي يقلان الحال نكوني ذاكين دي لا كابيلي داخل الجيري ونتواستعمر ثلا اون موفيز جيستيون بوليتيك دي زانتيري دو لا ناسيون، اما دي ليكونومي، اما دي سبور، اما دي لا كولتور. هذا هكاكي يقلا الحال. الور دوموندي لانديبوندونس سي اون ايدي قلان يعني كيني باساج كيني با لوجيك كيني با جوست. بنادم يعرض هذي يبدل هكا ويجي يحكم من هكاكي الطرق السلميه، يعني سو فريد نتلويث اللهنا سون فير ريكور à la violence. أكين يبغو تيلي لا فيولونس ميم تيلي سيل سكاكي يشمث اون فيولونس هكاكي يعني سو قموش في الشمث ورتلاقرا بور شونجي دنيني ان بوفوار سوليو سوايض ايلين خيرس. أي غار ce n'est pas une idée juste نغساج parce que ما تفكض نغما داري كلاميض لانديبوندونس يوث لا ريجيون اسميس كابيلي. شحال لي ريجيون يقلان ديال الجيري؟ إلا السود، إلا لاست، إلا الواست، إلا مزافيين، إلا نشاويين، إلا نشنويين، إلا نشلحيين. با ما إلا تفكير لانديبوندونس إلى كابيلي cela veut dire ولا لي ريجيون نيضنا سانت الدروا إلى لانديبوندونس. التوغال الجيري ذي ليميات تيكارلاجين ثفضاياك إيك لو موند اكتويل يتسنادي ذي يملي الذي يخدم لونيون ولا من لي زيتازوني. شحال لي زيتا يقملالن ولا من لونيون اوروبيان شحال بي اوروبيان 27 يقملالن. الور سي اون ايدين فريمون نتاع الصح يعني والساريك ازالك وين يلان يعني يسا كي شوط كان شوط بوال ديال البوليتيك ولا قال هذه سا ليدياكي دو لانديبوندونس باسكو اور الصحه رايك سا سيفي لا تساوي وردرنا رايك ان بلوس. إلا قد يزار ما فرحات باللي لي كابيل لا بلوبار دي كابيل 99.99 les Kabyles sont contre l'idée de l'indépendance. C'est-à-dire, mais les Tchèques tu représentes les Kabyles ou Wintagin. Il y en a sur quelle base tu représentes les Kabyles. D'accord? Est-ce qu'il y a un référendum, il y a un vote? Est-ce que vraiment, puisque vous êtes démocrate, sur quelle base il s'arrête de manique ou du mahaninique qui est président des Kabyles? Sur quelle base? تظلم الضمانيك تظلم لي لوا تظلم القبايل تتعدض في اللسن ميم لي بروشنينيك ديال الدومين لا فامينينيك ديال الدومين ارتستيك ذاين تزرير سون كونترا كولي دياكيني ولا قراد نسمي لي بيرسون كي اون في دي ديكلاراسيون بلي الا كي كتخدمض سي با نورمال وماشي داينا ديال ويلي كيلهاني لا كابيلين غير القبايل غير الجيري نو. تروح لغا فرنسا كوم بي داكوي نغ دازيل يكتشيني وستشوض باللي فرنسا لو كان كتحمل نغ إذا تحمل فين تنقال باباك ذا الشهيد يدوطر الشهداء غاثني رحم ربي شي جوست تا بريزونس نينك دينا دي فرنسا أتخدم لي زانتيري نفرنسا لي سيرفي سيكوريتي نفرنسا بلا ما ثريض الأخبار نغ ثريض الأخبار تعمضض كتشيني سي اون كارت دو بريسيون ان موان دو شونتاج نيضا في البوفوار نغ إلا تستخدم لا فرونس ماشي بور لي بوزيو نينك. إلا قد تزرد باللي فرنسا تدا وتدو
avec le plus fort, avec les intérêts نينس. Ça veut dire avec le pouvoir. يتدا والhistoire يا دان في الجيري قرب لي فرنسا غتسن دايما avec le pouvoir. لو كانت تخمم لا فرنسي لي كابيل وتنقرس يكسنا طاس بارابور سارافن ثقي يعني خص تشوف ليستوار. يعني لو كان تحمل لي كابيل تحمل كان الشعب نينس لنا كوتينا لإسبان. Exactement قناس لو بيي باسك. Il a de la région sud-ouest. يا أخي تزريض ما تغريض خيريو ما دروسي تخدم دينا فرنسا باش واش نتتكرا اللي الدرواني نسن نغ لانديبوندونس إل بيي باسك. الور لا فرونس تزرا بلي ديفيزين لا فرونس ما يخدم على لي زانتيري نينس. الور السينيت ومكتيتيد. الور تزريض ونزرا لو موند يعني يفهمن نزرا بلي لانديبوندونس دو لا كابيلي سي امبوسيبل ماتيماتيكمون فيزيكمون سيونتيفيكمون اكني كيهوى انيد هكا اي غير باسيفيكمون لو بوفوار ان فا با سيدي ما كاينش منها ني غادي الفاكريين ديريكت لا مور دو لالجيري تروح تشيني تسديكلاري لا غير البوفوار الجيريان اكوذ لارمي وتروحوا ضرا ما كاينش منها ناكتش لا الراويك جماعة نينيك يقلان دي ماكيست ما دي يحضر القبض ما دي يحضر الصح يدقي من سين ثلاثة جوست ناس خسر الهضور لا رقمن لا تطيحن إويقاذي لان كونتر لي دياغين نون دو لا ديفيزيون دو لانديبوندونس دياك سور فيسبوك. دايور ثان كرا يجمعثن لو بوفوار اوكون رياكسيون. هذا والويا واسي قري ويضغر كي يددر جو سوي با دو ماك. هاتا الرجله وشوك غالا السلطة شني بيت من قلات إلا دي قارن أور دياوض واس يرا من أنا من غبي يرانا. أما ذا نكوني القبايل أما كوني ذا العرمينا أما نكوني ذا وارفن أما كوني ذا توانس هكا. سي tu براكتشيني de déclarer la guerre à l'Algérie أشاك دنينا كي ديهضو ربي. Et pour que la Kabylie ait l'indépendance, il a une reconnaissance universelle internationale تمورا ويكسي مورا وسانترك الفيدان دي لا Kabylie. Il n'y a rien de la Kabylie de point de vue économique et stratégique. C'est tout le monde qui travaille, qui soutient, qui est pour une Algérie unique, avec le pouvoir en place au niveau نيلي. L'essentiel, le pouvoir ني أي يخدم les intérêts تموراياكي. وريلا السوتيان من داخل وريلا السوتيان من برا. الثروات برا والنار. داغني ذي لي ديسكور نينك ناقم الدوكاليك بنادم يسننا دي غار اونتر ليلين غادي يفهم شو قلان تشورم ضلعان يعني ذي الكراهية ذي الحقد ذي الراسيزم كرا يلان ضارض نغي نتقن ستارض نغي الدين مقارن الإسلام. إيهوه ان فري بوليتيسيان ان ساج بوليتيسيان جامي ذي سامين الديانات الغشي نغلي اللونغ الغشي نغلي السامبول الغشي نغلي ستوار الغشي دي ناسيون. او كونترير هذه غادي انفيستي ديكسن اثني دي يكسب غورس الا قاد يدم لي كوز نسن لي بروبليم نسن يدس اثني سوتونو باش هذي لينا سي كوتي ماشي غادي يخلق هذاون. لو كان صاد الانتيليجونس الى ساجيس بوليتيك وتروحوا غير اسرائيل يستعمرن ثموث يجنغان يخدمن دي جينوسيد دي كريم كونتر لومانيتي كونتر ان بوبل فريمون يسان اقيح
les Palestiniens. Mais تروح المعنى c'est une reconnaissance directe عيناني قبالة إسرائيل. واش نتقارض المعنى كيني راني معاك وما خدمة كي لا تخدمم لا تنقم ذي لي Palestiniens. وتخدم ضرا tu n'as pas pensé la réaction أكدي يغالن وزري غير كون كيني وتخدم aucun calcul. هو أنا وحدي كيتعاشر وإسرائيل كي سي ان انمي اللي طانينيك الجيري إلا قد فرق ديال لوم أو بوفوار يعني مثلا إكسنا إيكراك أكوز الجيري ولا لا كوز بالستينيان لا كوز جوست سي تو الموند إلا ديقانا كاكي ميم لي زيتازوني هكا الوغ كتشيني تبغي لانديبوندونس يمانيك ما لي بالستينيان أنفسنا ذيك كروفين داس فرحات تروح غا لو ماروك وسولون أمداكوليك ذي الكونساي نون ذي الماك الكونساي سوبريم اكتاواننس 250,000 أورو 250,000 أورو هكا ماشي توجور بور لي بوزيونينيك نغ بور لا كابيري لو كان لو روا محمد سيس نغ فافاس حسن دو نغ جديس زيك محمد الخامس لو كان حمل القبائل ناكي ناك حميل كيتش تيلي كان ذكر لانديبوندونس ولا ذني ثاني داهي ديال المروك شحال القبائل كيلان ديال المروك يا حسرة يا حسرة هكا يعني 250,000 أورو بار موا ماشي كيف انتي دينان ذا مداكوليك ذيون قناس يدير جودار مورغلي دغالا هكا سي تانيكس مينيستري ياك لي ديسيزيون نيك نو سون باساج ذا قشيش ديال البوليتيك لو كان تقيمض ديال الدومين ارتستيك تصولض الى كرياسيون دون ارمي نا اون بوليس نا نيجي 40 كينيوني هو سميتاسن ديال الكابيني نعم طق على من طاق هكا تصور ضد النورمال الى قدم السلاح ديال الكابيني كونتر من الموموني العروس شوف غامي جدر مين ولا ويجلي فاروا ولا سقر مرثا غادي جدر مين روزمون سي لا ديتا وراكم رايحين أرسي فضلان عبان كريم أيت حمد أطاس يقلان يعني عميروش يقلان يزمون توا ظلمن توا حقرا وخدمن دي ساكريفيس كثر إلى كابيلي mais ils n'ont jamais osé appeler à l'indépendance dans la division de l'Algérie. L'indépendance de la Kabylie, je veux dire. يا دفلسن الحيف كاني دائما ننسى وكني موسن ذير كازن دلفحول في الجيري اونيك نغ يوث وراك رايح سيدي لو كان ادي كير بابا كثير رحم ربي ان شاء الله سقاموس ديال الجنة يزمر اكي سلم نتسا ذم زوارو فوالاكي هو النية كور الصفارة الكسرة بوكاد يداني ذيك سي دي جون نتاع العنف تاع لا فيولونس والسينا كرام ديال لا بوليتيك ورزرانا ميم با سناسفة ياك يرحم ربي تمقلات يناس صفراسن الدان صفراسن الدان دايا ورسين دارا مليح والصندوق يحذي ليسبيوناج ديال الموند ديسبيوناج إلا قد تسند شويه الموساد يتغلب لا سيا كود الكا جي بي امشي لا هذني ثني كاون لو روا دو ماروك اللي كنغاب بركا الور سي زيك محبا تمي عشاقا لو ماروك اكود اسرائيل سي زيك بور دي زانتيري دو روا اكود اسرائيل
الوغ حذر انيك حذر ايمانيك ور تحملن سيتون مكارت تغليظ ديك فوس نسن كسبلواتين المادة هاكي كونتر ثمورتيك كونتر إذا من باباك يوزلن. الوغ ما تحملض لا كابيلي يا تجفض إيمانيك سي لا سين بوليتيك و تخمض اون ديكلاراسيون و تسولض لونيون دو لالجيري و دمسلاي وكذاني كي تافان يومنني سليزي دياكين كنوار هذا النجمان ماشي شقلا كي الاز تهناط شبلض لا كابيلي شبلض الغاشي ماشي هكا ماشي تاكي لا ديمقراسي ويشوفوا غير هاك فريد كي يدبوي هاكا يشوفوا غير نيال غير خسارت غير لا ديفيزيون اوروزمون لان لي ساج فاقناك.